الأخوات والإخوة الأصدقاء والصديقات، أنا أتحدث عن مؤسسة الحق في الذكرى 40 لتأسيسها، فهو حديث عز وفخار. هل أبدأ من الراهن وما تمثل الحق وما تقوم به من عمل نقدر ونجله، أم هل أستذكر محطات في مسيرة زاخرة بالعطاء على مدى 4 عقود؟ في الحالتين لدي الكثير مما أقول. هو شريط طويل من الذكريات منذ التأسيس لأول منظمة عربية لحقوق الإنسان في العام 79، وهي المؤسسة الأم بحق لحركة حقوق الإنسان العربية والفلسطينية. فرخت بجدارة واقتدار وألق محامين ومحاميات، باحثين وباحثات، مدافعين ومدافعات عن حقوق الإنسان، رفضت بهم الساحة العربية، تزهو بهم المنظمات الفلسطينية والعربية والدولية. وفي سياق فلسطيني خاص وتحت احتلال اقتلاعي، وفي ذروة الصعود للحركة الوطنية الفلسطينية بما تمثله من مواجهة ومجابهة لتعزيز صمود الشعب الفلسطيني في أرضه والنضال من أجل الحرية والانعتاق من الاحتلال، كانت المقاربة جريئة ومميزة. كيف نوظف أداة القانون في حماية الشعب الفلسطيني وفي النضال من أجل حقوق الإنسان؟ هذه كانت الفكرة في توظيف حالة التفوق الإنساني والأخلاقي والقانوني، واستخدام القانون الدولي بما في ذلك القانون الدولي الإنساني والقانون الدولي لحقوق الإنسان في خدمة الإنسان والقضية الفلسطينية. إن الحق في تقرير المصير بالنسبة لنا هو حاضنة ومظلة، ذلك ما تمارسه دولة الاحتلال من انتهاكات منظمة للقانون الدولي الإنساني والقانون الدولي لحقوق الإنسان هو بالأساس جهد منظم ومنهجي لشطب الشعب الفلسطيني ومصادرة حقوقه السياسية والاستيلاء على أرضه ومقدراته. وفي هذا الاشتباك مع الاحتلال كانت الحق منارة ودرعا، كانت تجربة فريدة وملهمة لنا جميعا. وبفضل الحق ومنظمات حقوق الإنسان أصبح الصراع الفلسطيني الإسرائيلي أكثر الصراعات توثيقا في العصر الحديث. اليوم وبعد 40 عاما تقف الحق كما كانت دائما في الطليعة، بوصلتها واتجاهها واضحان، نفخر بها وبعطائها، نعتز كما كنا دائما بالشراكة معها، وأقول شراكة كاملة، عمل مشترك على المستوى الدولي، خصوصا الاشتباك مع المحكمة الجنائية الدولية، تنسيق المواقف، المناقشات شبه اليومية رغم الحصار والقيود على الحركة. وأفخر بما قمت به من مهمات مناصرة على المستوى الدولي مع صديقي الرائع شعوان جبارين المدير العام لمؤسسة الحق. وأقول أيضا أن التحديات القادمة جسيمة، تحديات تحدق بالشعب الفلسطيني، ولا أخفي سرا أننا نعيش الظروف الأسوأ في ظل احتلال شرس يتغول على حقوقنا ومقدراتنا وماض في مخططاته في التطهير العرقي والتهويد والاستيطان وتفتيت الأرض والشعب وعزل قطاع غزة عن بقية الأراضي الفلسطينية المحتلة، وفي ظل حالة انقسام غير مسبوقة تتماشى وتغذي مخططات الاحتلال بوعي أو بدون وعي. وفي صلب هذه التحديات هناك جهد منظم لإخراس المجتمع المدني الفلسطيني واستهداف مباشر بالذات لمنظمات حقوق الإنسان، وللحق في هذا الاستهداف نصيب، فهم يعملوا على تشويهها ونزع أو محاولة نزع شرعيتها، غير أن ذلك لن يثنينا عن مسيرتنا في الدفاع عن حقوق شعبنا وفي تعزيز العمل الدولي والاستخدام الفعال لأدوات المساءلة الدولية، مسلحون بالحق وبتفوقنا الأخلاقي وإصرارنا
على ملاحقة مجرمي الحرب والنضال من أجل سيادة القانون والعدالة، وحاملين شعارنا الدائم: لن نغفر ولن ننسى ما مارسوا ويمارس هذا الاحتلال من جرائم حرب ضد المدنيين الفلسطينيين. أخيرا، وفي الذكرى 40 لتأسيس مؤسسة الحق، أتوجه بخالص التقدير والتحية للزملاء والإخوة والأخوات المؤسسين لمؤسسة الحق، للكوادر والعاملين في إطار هذه المؤسسة. نحييهم، نشد على أيديهم، ونتمنى لهم مزيد من العمل والعطاء والاستمرار في قيادة حركة حقوق الإنسان الفلسطينية والعربية، وفي خدمة الإنسان والقضية الفلسطينية.